مرحبا بكم، واضح دار داركم. الشيرات ما ديروش الامان، يا المدو قلبكم يا ويدي زمان. قالوا العهده الخامسة شابه وتجي عليا. كثرت الهضرة بزاف، تزوجت درت حاجة حلاله. ربي ما حددش الزواج للمراة، ما قالش 4، ما قالش 5، ما قالش 10. يبغى يهدر هدر واللي يهبني له bloque. بغيتو خليهوكم عيبوسوا عينيكم، توما سير بهابيل الهادي مستحيل. بغيتو خليهوكم. شابه ورده عادية، ام لبنت وولد وربة بيت الحمد لله، برا مغنيه وفي الدار مرا تاع دار. انا تاع ال public، انا تاع صحاباتي، نخرج الزنقة ندير ال marché كيف الناس. انا عادية، ماشي دايرة روحي بلي star ولا مغنيه ولا دايرة روحي normal. كان عندي موهبة وعارفه روحي بلي غادي نوصل وندير اسم كبير. c'est pour ça que كنت باغية نكمل الغنى تاعي. bien sûr كون ما يكونوش الاعداء والاعدياء ما تكونش العالمية، او هما بروحهم كي ما يكونش فنان كبير ما ينجموش يديروا la clash، parce que ما يسمعوا، ما كاش اللي غادي يدخل عنده يدير la vue. بصح يلاقي عاير واحد اللي دومونداوه الشعب واللي راه marche باش هكا يديروا له vue. تينيتو عليا وما نجمت لكمش. les projets تاوعي عندي بزاف les sorties في partout، كل خطره وين، وعندي دوره حول العالم، programme كبير ان شاء الله، و les festivals toujours الحفلات انا معاها. طبطبوا في بابي، مرحبا بحبابي، كلشي واضح مع واضح، شغلو ما انتي تغني ويعطيه.